السلام عليكم صميم، أنا زميلتكم حنين الهنيدي، واليوم إن شاء الله حشرح لكم محاضرة 21 بالباثولوجي. المحاضرة هاي هي آخر محاضرة من محاضرات النيوبليجيا، وهي محاضرة جدا لطيفة لأنها فيها كتير clinical aspects وشغلات بتحسسنا إننا دكاترة يعني. فبسم الله. مبدئيا قبل ما أبلش حكي عن الكانسر diagnosis specifically بدي أحكي عن diagnosis in general. كتير مهم نعرف إنه diagnosis له 3 main aspects اللي هم أول شي عنا الهيستوري والclinical examination، تاني إشي عنا radiographic techniques، وثالث إشي عنا laboratory tests. هذول كلهم لما يجتمعوا سوا وباستخدامهم نقدر بالأخير نطلع diagnosis. الهيستوري والclinical examination هي أول وأهم ستيب بيعملها الطبيب. بتتضمن شغلتين أساسيتين. أول شيء السيمبتومز. لما نحكي سيمبتومز يعني هي الشغلات اللي بيحكي لنا إياها المريض أول ما يوصل عنا أو أول ما نفحصه، سواء كان بيعاني مثلا من حرارة، بيعاني من ألم في مكان معين أو whatever يعني. تاني إشي هي signs. signs هي the things that the physician notices upon physical examination. Basically it means إنه لما أنت تروح تفحص المريض بتعمل palpitation على جسم المريض، فساعتها you notice إشي اسمه signs. تاني إشي بنروح له هو radiographic techniques، من اسمه radiographic يعني radiology، فبنعتمد techniques زي الإكس راي، السي تي سكان، الMRI، الألتراساوند، والنيوكليير ميديسن أو الراديو ايزوتوب سكان. هذا it's like the most advanced one خلينا نحكي والmost recent. و last but not least أكيد laboratory tests اللي هي كتير جزء مهم من أي diagnosis بنعمله، وخصوصا بالكانسر diagnosis. فهدول بيكونوا عادة generally speaking بيكونوا زي blood pictures، blood cultures، لما ناخد stool، لما ناخد urine، لما نفحص blood sugar، وكل هاي الشغلات. هلا عشان نبلش نحكي عن الكانسر diagnostic methods، ففي احنا عنا very specific ones that we use to diagnose cancer. هدول بتقسموا ل 4 main categories. تمام. هلا اذا لاحظتوا كل واحد انا حطاه لون، ليش؟ لانه انا يعني I think الcolor coding بيساعد كتير بالحفظ، فبالتالي كل لون له separate types وحنحكي عنه بتفصيل اكتر. نبلش باول شيء هو المورفولوجيكال methods. هلا بحكي لكم عن التايبس in more detail. بعدين عندنا التيومر ماركرز. التيومر ماركرز they were discussed in previous lectures وحكينا عنها قبل هيك، بس حنتعمق فيهم أكتر. عندنا الفلو سايتومتري، وهنا الموليكولر دايجنوسيس. بنبلش بأول إشي اللي هو المورفولوجيكال diagnosis. أول type of morphological technique اللي هي الcytological methods. من اسمها cyto يعني cell، فأكيد إحنا حنكون مركزين على study of individual cells لأنه هي cyto. تمام. كيف إحنا بنقدر we study individual cells؟ basically إحنا we use إشي اسمه smears، أو ناخد عينات عن طريق السمير، هي المسحة. فإحنا ناخد مسحة من المريض ونفحصها، بنعملها staining، وبعدين نفحصها under the microscope. السمير هاي بنقدر ناخدها through أكتر من طريقة. الطريقة الأولى هي fine needle aspiration. fine needle aspiration هي basically بتاخد needle زي ما هو مبين هون. this is a test للبريست كانسر. بتدخل النيدل محل ما انت في شاك انه في lump او في تيومر او whatever، وبصير تسحب جزئية كتير صغيرة من السيلز هدول، وحتى السيلز بتعلق على التip of the needle، وبعدين هاي بتنقلهم على السلايد و you screen them و you examine them under the microscope. البرش سايتولوجي هذا غالبا لما تاخد سمير using a Q-tip مثلا، او حتى a regular برش، وبرضه بتاخد السيلز بنتقله وبنحطه على سلايد والى اخره. الفلويد تابينج it is considered a smear، بس هي شوي more invasive. اللي بتعمله هو انك انت بتدخل نيدل محل ما في الفلويد اللي انت بدك تطلعه، سواء كان spinal fluid، احيانا نضطر ناخد من البلورال fluid، وبنزلوا الدروبلتس straight into the tube that you have، وبتاخد هذا الفلويد وبرضه بتعمل له testing. التايبس of stains that we usually use. هلا في طبعا we use multiple stains واحنا ماخدين عنهم بالهيستولوجي والمايكرو قبل هيك، بس usually لما نعمل stain
ستينينج للكانسر سميرز نستخدم أول شيء والأهم الباب سمير. ما بعرف إذا سامعين فيها، بس هي كثير بروسيجر كثير متعارف عليها برا للتستينج للسيرفيكال كانسر. باب ستين هو بابي ناكالاو ستين صراحة البرونسيشن تاعته كتير صعبة، بس مهم تعرفوا انها باب. واكيد الستين المتعارف عليه اللي هو ال H&E ستين، وبيكون شكلهم زي هيك. هلا this is a pap smear. تمام. هنا it shows the normal appearance of cervical smear. تمام. هذا مأخوذ من السيرفكس وبيكون شكلها زي هيك. بيكون في عنا abundant cytoplasm إذا شايفين. بيكون في عنا circular nucleus. بيكون في عنا squamous cell endocervical cells. هدول بيكون فيهم شوية fluffy cytoplasm. صراحة مش كتير مبين هذا الحكي، بس إنه اعرفوا إنه هاي هي النورمال باب سمير. وإذا بنطلع هون فإحنا بنلاقي الديسبلاستيك epithelial cell اللي بتطلع لنا برضه بالسمير. الديسبلاستيك epithelial cell بنقدر نشوف هون في شوية features of malignancy. طبعا المشكلة بالسميرز إنهم مش دائما واضحين ومش دائما بيعرف لنا شو type of tissue, especially لما يكون undifferentiated أو dysplastic. فإحنا بس نقدر نشوف شوية features of dysplasia زي very large nucleus, clumped chromatin, etc. بكل الأحوال لما نعمل cytological method دايما biopsy is advised. ليش؟ to confirm the diagnosis ولأنه it shows us a clearer image of the type of tissue with type of undifferentiation إلى آخره. تاني إشي هي الهيستولوجيكال methods. من اسمها هيستو يعني tissue، فأكيد إحنا هون حناخد a wider أو a larger part of the tumor ونفحص التيشو as a whole. بتبلش بالبيوبسي. البيوبسي of the tissue can either be a needle and core biopsy. تروح على الليجن وبتاخد using a needle you زي take a part of the tissue. عنا الاندوسكوبيك biopsy وهاي عادة كمان كتير تستخدم، زي مثلا لما نعمل برونكوسكوبي أو حتى لما نعمل اندوسكوبي للانتستينز ومثلا نشوف some polyps بناخد biopsy منهم بنحللهم etc. وآخر واحدة هي الأوبن سيرجيكال biopsy. هاي إذا تتذكر لما أخذنا عن الإكسجينال biopsy إنه كيف إحنا أنت already عم تفتح surgery شلت التيومر، بدنا نعرف التيومر malignant benign إلى آخره. فبرضه while you remove the tumor بتاخد عينة من التيشو. بعد ما ناخد البيوبسي second step هي إنه you examine it by different techniques. so التكنيكس اللي عادة نستخدمهم للإكزامينيشن إنه حسب طبعا situation اللي انت فيه. يا اما بنعمل a frozen section يا اما بنعمل a paraffin section. the frozen section is a very rapid technique. عادة بتكون during surgery for example لما الدكتور ياخد جزء من التيومر اللي they cut out بيحطوه بليكويد نيتروجين وبيفرزوه وعلى طول بيعملوا له تحليل عشان نعرف شو طبيعة التيومر و accordingly proceed بالprocedure. أو paraffin sectioning which is the normal histological method يعني. آخر step هي الستينينج. الستينينج زي ما حكينا في كتير stains. عادة الموست common one هي ال H&E stain أو حتى أحيانا نستخدم histochemical stains زي الباز الكونغو ريد والبيرل ايرون stains. أو ممكن نستخدم immunohistochemical methods وهاي it involves the use of immunoglobulins and analyzing them وحنحكي عنه كمان شوي. هي immunohistochemistry. Immunohistochemistry is a method of staining that uses monoclonal antibodies that are directed against various components of the cell. ايش الفكرة منه؟ انه it targets specific components بالسيلز. فبالتالي اذا احنا عم بدنا نشوف tumor cells مثلا وعارفين انه هدول tumor cells بينتجوا antigens معينين فاحنا we give antibodies that attach to those nitrogens so that we can follow هذا الtumor ونعرف شو طبيعته. What does it help with? It usually helps with diagnosis of undifferentiated cancers. وساعتها نقدر نتبع هذا التيومر ونشوف ايش السورس اوف ميتاستاسيس تاعته او شو طبيعة التيومر. إله أكثر من تايب. الدكتور ركز على السيتوكيراتين immune stain وعلى الفيمينيتين immune stain أو الدزمن. السيتوكيراتين immune stain هذا عادة بيكون positive بالكارسينوما. هلا أورجيكم صورة إله.
الشيء الفيمينيتين بيكون بالساركوما. برضو عندنا الليوكوسايت كومن انتيجين او ال LCA. LCA هذا عادة بيكون obvious بالليمفوما. والاس 100 immune stain هذا usually stains للنيورال تيشو والميلانوسايتك ليجنز زي الميلانوماز. تمام. هون عندنا صورة. أول شيء this is a regular histological image of ال H&E stain. تمام. as you can see هون في عندنا شوية dysplastic features وشوية features بتدل على malignancy. However, this is usually insufficient to make a proper diagnosis. So what they usually do إنهم بياخدوا هذه السيل نفسها وبيعملوا لها أو نفس التيومر برجعوا بيعملوا له immuno histochemical staining وبيحطوا له الانتيبوديز. ف as you can see بهاي الإيمج this is an undifferentiated tumor but it is stained positive للسيتوكيراتين. هذا الشيء البني هو السيتوكيراتين. نفس المبدأ هون this is an H&E stain لقينا فيه شوية dysplasia فلازم نضطر نعمل further investigation واستخدمنا طبعا this isn't the same tissue بس هو على المبدأ انه بنشوف undifferentiated بنضطر نعمل له immuno histochemical staining عشان نتأكد من نوع المالجنسي. ف as you can see هون this is a vimentin positive tissue وكلهم دليل على malignancy. الفيمنتين isn't as accurate not very specific. عادة السيتوكيراتين بيكون specific أكتر. آخر إشي بالمورفولوجيكال methods هي الإلكترون مايكروسكوبي. الإلكترون مايكروسكوبي متعارف عليها very basic. تحكي عن recognition of intracellular structures سواء كانوا desmosomes سواء كانوا النيوروسكريتوري granules سواء كانوا fat droplets مثلا the basic structures of the cell. Usually it's not a practical tool for diagnosis. ليش؟ لأنه أول شيء بياخد وقت كتير. ثاني إشي مش إشي عملي أبدا لأنه مش كل مستشفى ومش كل لابوراتوري حيكون فيه إلكترون مايكروسكوب ف usually مش كتير بيستخدموه. أحيانا بيستخدموه in certain types of biopsies زي kidney biopsy and other different types. Again not very practical. طيب نيجي على تاني طريقة. إذا لاحظنا نقلنا على اللون الأصفر لأنه عم نحكي عن شو التيومر ماركرز. التيومر ماركرز أنا دائما هيك ربطها إنها زي الماركر الهايلايت اللي بنستخدمه. تمام. basically الهدف منهم إنه they identify the tumor associated enzymes, hormones, antigen أي إشي خاص بالتيومر فقط غير موجود أو بالنورمال cells هذا بنعتبره تيومر ماركر. they are used to confirm diagnosis. أكيد برضه نستخدم to confirm diagnosis إذا كنت already ماخد biopsy إذا كنت شايفها بالمورفولوجيكال method. تاني إشي to determine the response to treatment. إذا قلوا هدول التيومر ماركرز فهاد a good indication إنه البني آدم عم بتحسن. detects early relapse برضه جدا مهمة. ليه؟ لأنه التيومر ماركرز الليفلز تاعونهم كتير مهمين. يعني إذا الليفل تاع التيومر ماركر زاد فهذا دليل على إنه عنا تيومر وعنا malignancy. إذا الليفل of that marker قل فهاد it's a good response to treatment. أحيانا إحنا بنعالج المريض وبنعطيه chemical treatment بنعطيه radiotherapy whatever it is وبنضل متابعين على التيومر ماركرز تاعونه ومجرد ما لاحظنا في elevation مرة تانية بهدول التيومر ماركرز فإحنا ساعتها نقدر we prevent الريلابس أو إنه رجوع الكانسر مرة تانية. عادة هدول وين بيكونوا موجودين بالسيرم أو باليورين. ف usually not that hard to test for. مجرد ما أخذنا blood sample مجرد ما أخذنا urine sample بنقدر نلاقيهم. الفكرة فيهم هلا أنا أوكي بعرف حكيت إنه هدول بيكونوا specific للتيومر أو للكانسر. However they can be found in normal tissue. ليش حكيت specific للتيومر cells؟ لأنه الليفلز تاعونهم بتكون very specific للتيومر cells. يعني إحنا صار متعارف عليه إنه مثلا بين example هذا مش حقيقي بس إنه فلنفرض النورمال cells فيهم 10 molecules of a certain hormone مثلا أو a certain enzyme. التيومر cells عادة بيكونوا أضعاف أو إلهم رينج معين نتبعه عشان نعرف إذا this is a high indication for cancer أو لأ. عشان هيك أصلا هم يسموا markers.
زي ما حكينا ده not very specific. Their main important thing about tumor markers إنه their level is very important. هدول examples على tumor markers. tumor markers are mainly divided into 5 main types. أول شيء hormones، ثاني شيء الoncoфetal antigens، عندنا الlysozymes، الspecific proteins، والseveral mucins أو mucins. صراحة I'm not very sure في different pronunciations. نحكي عن الهرمونز. الهرمونز الإكزامبل اللي عنا إياهون هو ال HCG specifically البيتا HCG اللي هو Human Chorionic Gonadotrophic Hormone. احفظوا إنه HCG. أوكي، الحلو بهذا الهرمون إنه it is found physiologically during pregnancy. يعني a pregnant women have elevated levels of هذا الهرمون. بس إذا الوحدة مش حامل فبالتالي it could be a very strong indication على gestational trophoblastic disease اللي هو الكوريوكارسينوما وحتى some other tumors of the testes. الماركر الثاني هو الoncoفetal antigens. الoncoفetal antigens الإكزامبلز اللي معطينا إياها الدكتور هم ال CEA وال AFP. ال CEA هو ال carcinoembryonic antigen. This is found بالفيتال tissue و found in some malignancies. فأجن لما ما يكون بالفيتال أو لما ما يكون في عنا fetus فإحنا ساعتها بنعرف إنه it could be an indication of malignancies, specifically الcolorectal والpancreatic carcinomas. الألفا فيتوبروتين أو ال AFP this is an oncofetal antigen برضو. عادة بيكون elevated لما يكون في عنا cases of cirrhosis. السيروسيس إحنا بنعرف إنه it's damage to the liver، بس بيكون extremely high in case of hepatocellular carcinoma. فعشان هيك حكينا الليفل كتير مهم يعني. وإلهم هدول specific ranges، بس احنا مهم نعرف انه لما يكون في عنا slight elevation حيكون cirrhosis، لما يكون extremely high حيكون hepatocellular carcinoma most likely. برضو احيانا ممكن يكون عالي لما يكون في عنا testicular tumors زي اليوك ساك tumor. الايزوانزيمز example عليه هو البروستاتيك acid phosphatase. هذا برضو اسمه PAP. فهيك احنا بنقدر نتذكر انه في عنا تنتين PAP نذكروا بالباثولوجي، واحد منهم ستين والثاني منهم ايزو انزيم. تمام. الايزو انزيم اللي هو الباب اللي هو البروستاتيك اسيد فوسفاتيز usually دليل على الميتاستاتيك بروستاتيك كارسينوما. وهذا عادة بيكون مهم امتى؟ لما يكون في عنا لما نحدد الستيج تاعت البروستاتيك كارسينوما. again كله بيعتمد على الليفل of الايزو انزيم هذا، واجين بيساعدنا بالاسسمنت of a prognosis والريسبونس to therapy. اكيد اذا في عنا a good response to therapy حيقل الليفل، واكيد برضو اذا عنا very high levels of الباب حيكون البروجنوسيس اسوأ. specific proteins حنروح دايركت للاميونوجلوبولينز. هدول بيكونوا mainly released لما يكون في عنا مايلوما او multiple myeloma، فحيكون في عنا immunoglobulins. هدول بنعتبرهم tumor markers again، والelevated levels طبعاً بيكونوا إنه بنعتبره tumor marker. وتاني شيء البروستات specific antigen اللي هو PSA. البروستات specific antigen من اسمه حيكون related للepithelium of the prostatic ducts، والlevel تاعته correlates مع الstage of carcinoma. عادة a slightly elevated level دليل بتكون على dysplasia فقط، بينما very high levels of this PSA can mean a high stage of prostatic carcinoma. آخر شيء عنا يعمل tumor markers هو mucins. عنا ال MUC1 هذا indication على breast cancer أو breast carcinoma could be considered an example. عنا ال CA125 وال CA90.9 هذا برضو indication على ovarian carcinoma. برضو ممكن نلاقيهم ب some pancreatic و some hepatobiliary carcinoma. الميوسنز صراحة أنا حسيت إنه أو ربطهم أكتر إنهم لهم دخل بالفيميل كانسرز، فالبريست والأوفيريان والميوكون والCA وهدول هم يعني بشكل عام. الأيزو إنزيمز ممكن تربطوها إنها بتشبه الستين، فإنه عنا باب أيزو إنزيم وعنا باب ستين وهيك يعني. أنا هيك بحفظهم يعني. moving on حنحكي عن ثالث طريقة من ال diagnosis of cancer اللي هي ال flow cytometry. ال flow cytometry it's basically a technique that identifies cells and their components as DNA by staining them with fluorescent antibodies and detecting their fluorescence.
من اسمه flow cytometry بيستخدم fluorescent antibodies، برضه هيك احفظوها. what it does إنه يكون عندنا a mixture of cells we label them with antibodies. الانتيبوديز نفسهم هدول بيكونوا labeled with fluorescence، أو الفلوريسنت ستين بربط على هذا الانتيبودي specifically، فبصفي في عندنا target cells اللي هم التيومر cells أو the ones that express a specific antigen، بيكونوا هم targeted، وبعدين بنحط السامبل هاي بنمرقها through a laser أو ضوء. صراحة ما أظن كثير مهم نعرف التفاصيل، يعني الدكتور ما ركز عليهم أبدا، بس for now just know إنه it uses fluorescent antibodies، وإنه إلها دخل بالrate of growth والprognosis، في a direct correlation بينهم. عادة to detect B cell lymphoma نستخدم ال CD20 antibody. CD20 هو receptor موجود على البي سيل ليمفوما، أو هو receptor موجود على البي سيلز in general. فإحنا لما نستخدم الانتيبودي لل CD20 وبنشوف كمية الليمفوسايتس الموجودين عندنا، هذا indication على الليمفوما. آخر إشي عن الدايجنوستيك تكنيكس أحكي عنه هو الموليكولر دايجنوسيس. الموليكولر دايجنوسيس هي الموست ريسنت، الترنديست، و recently most important way. ليش؟ لأنه it's very specific، ولأنه it gives a hint عن لما يكون في عنا a very undifferentiated tumor. The methods of molecular diagnosis they include two main things اللي هم ال PCR والFISH. PCR هو ال polymerase chain reaction، وتاني شيء اللي هو الفلوريسنت in situ hybridization. طبعا الموليكولر دايجنوسيس قد ما احكي لكم معقد، يعني صعب كتير ينفهم، فاعتقد بس لازم نعرف المين basics of it والشغلات اللي انذكرت بالمحاضرة واللي ذكرها الدكتور. فأجن نحفظ انه الميثودز هم البي سي ار والفيش. البي سي ار polymerase chain reaction، والفيش هو الفلوريسنت in situ hybridization. molecular diagnosis are used mainly in two things: diagnosis و prognosis. بالdiagnosis ليش؟ لأنه الفكرة من molecular diagnosis هو إحنا عم نحلل genetic material of the tumor، عم نعرف بالضبط كل تفصيلة فيه، كل جين فيه، الميوتيشن وين صاير، الجين rearrangement وين صاير، الترانسلوكيشن وين صاير، الامبليفيكيشن وين صاير. فهذا أكيد إشي كتير كتير specific. فعشان هيك احنا عم نربط certain gene rearrangements و certain كيف حكينا عن البركت لينفوما، عن diseases ثانيين. فاحنا using هاي الميثود نقدر نحدد بالضبط نوعية الكانسر اللي عنا اياه. زي ما حكينا هون البي سي ار اي بي ال chronic myeloid leukemia، فاحنا بنقدر نعرف الاكزاكت gene rearrangement هون through molecular diagnosis. احيانا بيكون في عنا monoclonal proliferations of B or T cells. ال 13q14 deletion بالريتينوبلاستوما. ريتينوبلاستوما احنا كنا عارفين ان الار بي جين فيه بصير فيه مشكلة عند هدول الكروموسومز او عند هذا الجين لوكيشن، فالموليكولر دايجنوسيس بتساعدنا نعرف الاكزاكت details of all of those. غير انه بتساعدنا بتحديد a specific diagnosis، فهي برضه بتساعد بالبروجنوسيس. فمثلا لما نعرف قديش صار عندنا جين amplification، زي مثلا الHER2 NEU بالبريست كارسينوما، أخذنا عنه قبل هيك، لما يكون في عنا highly expressed فإحنا بنقدر نعطي a specific prognosis للتيومر. أكيد طبعا the more it's expressed the worse. ال NYC أو ال NMIC هذا بيكون بالنيوروبلاستوما، وبرضه بيعطينا a good indication عن the prognosis of the disease depending على expression of هذا الجين. Also it can help بالdetection of residual disease بالchronic myeloid leukemia بعد ما إذا يعني ينشف المريض. وكمان كتير مهم detection of genes of heredity carcinoma، زي مثلا ال BRCA1 بالbreast cancer. This is a very important test. أحيانا بستخدمه لما يكون في عنا familial breast cancer أو في indication على family history. نعمل نشوف إذا family members عندهم هذا الجين أو لا. أو طبعا the higher the levels or the more highly expressed this gene is, the higher the chances of developing breast carcinoma. based عليه بنقدر react. وكمان it is very useful in targeted therapy. آخر سلايد عنا إياها وبختم فيها المحاضرة، إنه كل الهدف من كل هذا الحكي اللي حكيناه إنه early diagnosis of cancer. This is the most important part whenever we're discussing cancer. The earlier you detect cancer, the better the chances of
treatment and full recovery. الفكرة many cancers are curable if they are diagnosed early, which leads us to increases in the cure rate and better prognosis. Now how can we detect early أو شو الفكرة من early diagnosis؟ أول شيء في إنه في عنا specific symptoms اللي بنسميهم ال red flags. the specific symptoms هدول إذا وجدوا عند الشخص يفضل إنه يعمل كل الفحوصات اللي حكينا عنها قبل حتى نشوف إذا عنده كانسر أو لا. abnormal bleeding, this could be an indication of multiple cancers actually. change of voice أو hoarseness of the voice, هذا كان be an indication على الكانسر جوا اللارynx. change in the navis, abnormal lump in the breast, هذا برضو as a very huge red flag when it comes to breast cancer. وكمان an ulcer that does not heal on the skin, an indication on skin carcinoma. هاد كلهم they can be red flags للكانسر. يعني كمان specific procedures نقدر نعملهم عشان نتفادى أو عشان نضمن ال early diagnosis of cancer. أول شيء self examination of the breast، هذا إشي الكل دائما خصوصا بالأردن بيحفزوا الناس عليه، إنه وبيعلمونا كيف طريقة self examination of the breast. Mammography is another way. Any lady or a woman above 40 years old لازم تعمل mammography عشان يساعدها بال early diagnosis لا سمح الله. Serial pap smears for the cervix, this isn't very common عندنا. however بأمريكا وببلاد برا it is mandatory إنه كل حدا يعمل الباب سمير هاي ويعملها بشكل دائم. نفس الشيء sputum cytology، خصوصا السموكرز دائما بنحرص إنه ناخذ منهم sputum sample عشان نشوف إذا في any dysplastic cells which could lead to lung cancer. serial urine cytology بس هذا عادة بيكون بس in very specific cases، فزي بالهارزياسيس والworkers people that work in rubber إذا بتتذكر هذا حكينا إنه they have a higher chance of developing cancer. آخر شيء السكرينينج هذا بنعمل as a preventative measure وبنعمل as a diagnostic tool. فأحيانا لما نكون عارفين زي ما حكيت لكم قبل شوي، لما نكون عارفين إنه في عنا family history لهذا specific cancer، فساعتها نعمل screening عشان نشوف genetic mutations ونشوف susceptibility للكانسر in that person. هيك بنكون خلصنا المحاضرة وبنكون ختمنا محاضرات 100 بيجة. بتمنى تكونوا استفدتوا وبتمنى ما أكون طولت عليكم. يعطيكم العافية و good luck.